بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وفيديو جديد. منتخب مصر بيكسب منتخب نيجيريا 2-1 في اخر اللقاءات الودية استعدادا افريقيا اللي هتنطلق في المغرب كمان ايام. قبل ما نتكلم في المباراة وتفاصيلها واخر الاستعدادات والتشكيل المتوقع لكابتن حسام حسن اللي هيقود بيه منتخب مصر في اول مباراة قدام زيمبابوي في دور المجموعات، في نقطتين عاوز اتكلم فيهم. اول حاجة، هل ارضية استاد القاهرة تصلح للعب كرة القدم؟ هل دي أرضية تليق بأقدم استاد في مصر ومن أقدم الاستادات اللي موجودة داخل أفريقيا؟ استاد القاهرة، الاستاد الدولي، الاستاد المرعب، استاد الرعب بتاع منتخب مصر وبتاع الأهلي والزمالك، يبقى أرضية الملعب بتاعته بالسوق ده؟ يعني للدرجة دي ما عندناش استاد عدل يبقى يليق حتى باسم مصر أو بمنتخب مصر يقدر إن هو يلعب عليه، سواء ماتش ودي أو ماتش رسمي؟ وحاجة تانية، هو الاستادات دي، هو مش المفروض ان استاد القاهرة ده اللي بيلعب عليه الاهلي والزمالك؟ والناس دي على كل مباراة بتدفع فلوس كتير قوي عشان خاطر سواء يتمرنوا عليه او حتى يلعبوا عليه اي مباراة، سواء في الدوري سواء في الكاس سواء في افريقيا. هي الفلوس دي بتروح فين؟ ارضية استاد القاهرة ارضية، ويعني ده الارضية لا تصلح ان هو يبقى مركز شباب، مش استاد القاهرة. يعني استاد ما يليقش ان منتخب مصر يلعب عليه. ارضيه صعبه وارضيه سيئه، يعني اول مره اشوف نجيله صفرة. يا جماعه الكره بتتطور والملاعب بتتطور، احنا بنتفرج على البطوله العربيه في كاس العرب في قطر، منظر الملاعب اوروبي. الملاعب دي موجوده عندنا بس في مصر. احنا رايحين نلعب في المغرب، اتفرج على الاستادات اللي موجوده في المغرب عامله ازاي والنجيله بتاعتها عامله ازاي. ناس عندها ملاعب بتلعب عليها كرة قدم. دي مش أرضية ملعب، حاجة سيئة قوي أرضية استاد القاهرة. ومعرفش الفلوس اللي المفروض الاستاد ده بياخدها من بيع الماتشات، سواء للأهلي ولا للزمالك ولا لأي فريق بيأجر الاستاد يلعب عليه ماتشات، والفلوس دي بتروح فين؟ مش المفروض الفلوس دي تتصرف على أرضية الملعب؟ هل ده ملعب يليق ان هو يتلعب عليه مباراة منتخب مصر او حتى اهلي وزمالك؟ بس المفروض دلوقتي المنتخب اهم. فهل دي ارضية ملعب منتخب مصر يلعب عليها؟ اكيد لا. تاني حاجة، هو الطبيعي ان الاستاد يبقى فاضي في ماتش لمنتخب مصر واخر ماتش، ماتش ودي والمنتخب مسافر عشان خاطر افريقيا في المغرب؟ فمن امتى احنا كنا بنشوف الاستاد فاضي كده في ماتشات المنتخب؟ بس انا بالنسبه لي ده الطبيعي في ظل الظروف اللي الكره المصريه بتمر بيها، في ظل الظروف اللي فيها فساد واللي فيها مصالح واللي فيها وسايط، وان الكره بقت بالواسطه وبالمحسوبيه. فده الطبيعي ان انت تلاقي ده. الجمهور النهارده ما بقاش بيتكاتف في ظهر منتخب مصر، والناس بقت بتهتم بالأندية أكتر. هل ده صح ولا غلط؟ أكيد غلط، وأكيد منتخب مصر أهم من الأهلي والزمالك. بس مين وصل الجمهور إن هو يهتم بالأندية أكتر من منتخب مصر؟ هي الناس اللي ماسكة المنظومة، هي الناس اللي مسؤولة عن المنظومة، اللي كرهت الناس في الكورة، المنظومة اللي كلها فساد واللي كلها فشل إداري واللي كلها كوارث على جميع المنتخبات المصرية اللي بتشارك في كل البطولات. فده مش طبيعي، مش طبيعي بجد. هو ممكن يكون طبيعي في ظل الظروف اللي احنا فيها، بس ده مش صح. ولازم الناس تشتغل على ده. يعني المفروض في ماتش زي ده، يعني اكيد الناس ما راحتش عشان خاطر التذكرة ب65 جنيه، لأ. بس انت كنت المفروض تسيب الاستاد يتفتح مجاني لكل الناس. انت النهاردة بقت بتجبر الناس ان هي لازم تدفع فلوس للتذكرة حتى لو هو مبلغ ضعيف بالنسبة لك. في ناس بيبقى بالنسبة لها المبلغ كبير. ثانيا، شركة تذكرتي والحوارات الكبيرة اللي بتحصل، وده ممنوع وده ممنوع ولازم تجيب الفان اي دي والكلام ده. ما تفتح الاستاد وسيب المدرج. ليه الشركة دي بس بقت موجودة في مصر؟ ما احنا بنشوف كل استادات العالم وكل الدول العربية، خلينا حتى في افريقيا وفي الدول العربية اللي موجودة داخل قارة افريقيا. وهتشوف في المغرب، شوف التنظيم والناس بتعمل ايه. انت بتصعب الدنيا على الجمهور وبتبعد الجمهور المدرج عن الاستادات. انت خليت المدرج يبقى للجمهور، للعائلات والناس اللي بتاخد الوجبات والناس اللي اصلا مش مهتمه بكرة القدم غير ان هي بس بتروح تتفرج عشان تتبسط. لكن جمهور المدرج، سواء تالتة يمين سواء تالتة شمال، جمهور مصر اللي كان في ظهر منتخب مصر، انت كرهته في ان هو يروح يتفرج على منتخب مصر. بسبب طبعا قصص كتير ومشاكل كبيرة قوي عندنا داخل المنظومة الرياضية وفسادها، زائد ان انت صعبتها على الجمهور ان هو يروح الاستاد. دولت النقطتين اللي كنت عاوز اتكلم فيهم. وعندي سؤال لكابتن عمر مرموش.
من الطبيعي ان انت تقول ان منتخب مصر رايح ياخد افريقيا، ده الطبيعي طبعا، وان منتخب مصر من المرشحين الاوائل للبطولة. يعني وانت صاحب الرقم التاريخي 7 بطولات قارية، منتخب مصر اكيد من المرشحين الاوائل للبطوله، زائد المغرب بقى، زائد الجزائر، بتتكلم في كوت ديفوار، بس منتخب مصر مرشح. لكن جبت منين الثقه اللي انت تقول منتخب مصر هياخد افريقيا ويروح ياخد كاس العالم؟ نفسي اعرف الثقه اللي عندك دي جبتها منين، ولا انت ما كنتش مفوق، ولا انت عشان كنت لسه صاحي الصبح الدنيا مش ماشيه معاكم مظبوطه؟ اكيد طبعا نتمنى ان منتخب مصر في يوم من الايام يبقى مؤهل حتى ان هو يوصل سيمي فاينال كاس العالم، مش ان هو يعني ياخد كاس العالم بس. يعني حاجة غريبة من عمر مرموش، بس إن شاء الله منتخب مصر يقدر يحقق حاجة في أفريقيا. نيجي بقى للمباراة. ماتش أنا بشوف إن هو يعني خصم قوي منتخب نيجيريا، حتى لو هو عنده غيابات كان برضو منتخب مصر عنده غيابات. احنا بنلعب المباراة من غير صلاح، من غير مرموش، من غير تريزيجيه، من غير إبراهيم عادل، فأنت عندك غيابات زي ما هم عندهم غيابات. أنا شايف إن هو احتكاك قوي، وإن منتخب مصر يكسب منتخب نيجيريا 2-1 على استاد القاهرة، وإن ده آخر استعداد فيه ثقة للعيبة، المكسب بيجيب مكسب. ثقة كابتن حسام حسن في لعيبته بتزيد، زائد اللعيبة اللي هو جربها. اكيد الاداء ما فيش حد راضي عنه، انا عن نفسي مش راضي عن الاداء، وكل الناس مش راضيه عن الاداء، وكل المحللين ماسكين كابتن حسام حسن سلخ. ده رايح راجل رايح افريقيا، لازم تدعمه ولازم تحمسه ولازم تشجع اللعيبه، حتى لو انت ما عندكش رضا عن الاداء بتاع كابتن حسام حسن ولاعيبه منتخب مصر. وفعلا هو لعيبه منتخب مصر في حاجه غلط معاهم. ممكن يكون كابتن حسام حسن لسه مش لاقي التوليفه الكويسه او اللعيبه اللي تقدر تعمل تركيبه كويسه بحيث ان يبقى في تشكيل اساسي لمنتخب مصر. ومش شايفين جمل متحفظه ومش شايفين حاجات كتير. بس ده ماتش ودي، وكابتن حسام حسن بيجرب، وشفنا محمود صابر، وشفنا مصطفى فتحي بيحاول كابتن حسام حسن بيرجعه لان هو ما كانش بيلعب مع بيراميدز. شفنا لعيبه بتتجرب، شفنا شحاته، شفنا ثنائيه امام عاشور مع مروان عطيه، زائد ان حمدي فتحي بيبقى 6 تحت منهم. طبعا في كلام كتير على بعض اللعيبه داخل منتخب مصر، بس الاداء ممكن يتحسن في البطوله. ياما منتخب مصر راح لعب افريقيا، وكانت اخرهم مثلا بالنسبه لي في 21 مع كارلوس كيروش. منتخب مصر بدأ من سيء وفضل المستوى يتحسن لحد ما انت رحت وصلت مباراة نهائية. حتى لو انت ما كنتش بتقدم كرة حلوة مع كيروش، بس انت وصلت للهدف ان انت تلعب مباراة نهائية، وخسرت من السنغال في ضربات الجزاء، فكنت انت قادر انت تكسب البطولة حتى لو انت بتدافع طول البطولة، وخرجت الكاميرون وخرجت الكوت ديفوار بضربات الجزاء، بس وصلت للهدف في النهاية. فكابتن حسام حسن ما تفكرش في الاداء قد ما انت تفكر ان منتخب مصر حقق الهدف. ممكن كابتن حسام حسن يروح يدافع طول البطوله، بس في النهايه تلاقيه جايب الكاس وراجع. هل انت ساعتها هتنتقده عشان خاطر هو ما كانش بيلعب كوره كويسه، ولا هتسقف له وهتفرح ان منتخب مصر حقق البطوله الثامنه اللي غايبه عن مصر بقالها 15 سنه من اخر بطوله طبعا بقياده المعلم كابتن حسن شحاته في 2010؟ ففي حاجات في منتخب مصر محتاجين ان احنا تتغير، ومحتاجين نشوف منتخب بيقدم كرة احسن، ومحتاجين نشوف جمل. يعني الهدف الاولاني اللي سجله محمود صابر، بص للكرة ومن بدايتها من مروان عطية لمحمد هاني، ومن محمد هاني لاحمد السيد زيزو، والعرضية اللي هو عملها دي جملة يستروب محفظها لمحمد هاني ولاحمد السيد زيزو، وكان التالت بتاعهم بدل مروان عطية كان اليو ديانج. وشوف الجون بتاع اشرف بن شرقي، الجون الاولاني اللي جابه في الزمالك في نهائي السوبر، وشوف الجون الاولاني بتاع تريزيجيه في ماتش سيراميكا، هتلاقي نفس الكره المكرره، الكره اللي بتتلعب من ظهر المدافعين فزيزو بيطلع يعمل العرضيه، او الكره بتاع الجون محمود صابر، الكره جاله على الارض عملها بالعرض ومحمود صابر بيسجل الهدف الاولاني. فدي جمله متحفظه من يوسف بلعيبه النادي الاهلي، دي مش بصمه لكابتن حسام حسن. بس انا شفت اكتر ايجابيه عجباني في الماتش عوده امام عاشور. امام عاشور لا غنى عنه ولا خلاف عليه، لعيب كبير ولاعيب كواليتي عالي ولاعيب كواليتي رهيب ومختلف عن كل لعيبه الدوري المصري. امام عاشور انا شايف ان هو اكتر اضافه هتبقى موجودة مع منتخب مصر في أفريقيا، وكان نفسي محمد عبد المنعم يبقى موجود معاه، بس الإصابة هي اللي معطلاه. بس عودة حميدة لإمام عاشور، أحسن لاعب في مصر عن جدارة واستحقاق. وإمام عاشور لعيب كبير ولعيب فارق في أرضية الملعب، لعيب عنده كواليتي مش موجودة عند حد. لعيب الكرة في رجليه حدوتة أقسم بالله. لعيب راجل، لعيب عنده شخصية، لعيب قوي، لعيب عنده كل حاجة إيجابية.
لعيب الله اكبر عليه، مش عايزين نحسد في امام عاشور، بس انا شايف ان هو هيبقى اكتر اضافه لمنتخب مصر في افريقيا. ففي ايجابيات لكابتن حسام حسن ان هو عوده امام عاشور، بتتكلم في عوده مصطفى محمد لان هو يسجل الهدف الثاني، تديله ثقة. الصلح ما بينه وبين كابتن حسام حسن. لازم الناس تشجع منتخب مصر، ولازم الناس تتكاتف حوالين منتخب مصر. منتخب مصر أهم يا جماعة من الأهلي والزمالك. الناس على السوشيال ميديا بقت حاسباه أهلي والزمالك. كل واحد أهلاوي بقى بينزل صور لعيبة الأهلي اللي موجودة في منتخب مصر ويشكر فيهم ويتكلم عليهم ويتريق على اللعيبة اللي بتلعب في الزمالك. والزملكاوي نفس الكلام، بينزل صور اللعيبة اللي بتلعب في الزمالك ويتريق على زيزو ومحمد هاني ويتريق على لعيبة النادي الأهلي. يا جماعة تكاتفوا حوالين منتخب مصر. منتخب مصر اقسم بالله اهم من الاهلي والزمالك. في ايجابيات، في ايجابيات. في سوالب كتير طبعا. في سلبيات عند كابتن حسام حسن، بس هو هيشتغل عليها في البطولة. بس انا عندي علامة استفهام على كام لعيب في منتخب مصر. عايز ابتدي من محمود صابر مثلا، انا عايز اخلي الشناوي ده في الاخر. محمود صابر، هل احنا شايفين او شفنا الاداء من محمود صابر اللي هو يبقى احسن من احمد عاطف قطة؟ يعني محمود صابر لعيب كويس ونجم وصاعد وواعد وكل حاجة، بس في برضه علامة استفهام. أحمد عاطف قطة بعد ما شفت محمود صابر في ماتش نيجيريا، لا كان يستحق الانضمام لمنتخب مصر. أسامة فيصل لا يصلح لارتداء تيشيرت منتخب مصر. أسامة فيصل أقسم بالله لا يصلح. هتقول لي مفيش غيره واحنا ما عندناش غير مصطفى محمد فجبنا أسامة فيصل وجبنا صلاح محسن؟ هقول لك لا، أقسم بالله مروان حمدي. مروان حمدي اللي الناس كانت بتتريق عليه في البطولة العربية كده مع منتخب مصر، لا مروان حمدي أحسن من أسامة فيصل. احمد عاطف فيوتشر، انا مش عارف هو بيلعب فين دلوقتي، بس احمد عاطف احسن من اسامه فيصل. انا بالنسبه لي محمد شريف احسن من اسامه فيصل. محمد شريف اللي هو مش عاجبني وبالنسبه لي مبطل كوره. بالنسبه لي خلاص محمد شريف ده اعتزل بقاله سنتين من ساعه ما مشى من الاهلي، بس احسن من اسامه فيصل. فبرضه اسامه فيصل عليه استفهام. حمدي فتحي انا مش شايف ان هو ليه اضافه مع منتخب مصر. حمدي فتحي ما ينفعش يبقى الستة الارتكاز الاساسي في مع منتخب مصر في افريقيا. طبعا التشكيل هنتكلم فيه وكل الناس اتكلمت فيه وكل الناس ياما هتتكلم فيه مع كل ماتش كمان لمنتخب مصر. حمدي فتحي ما بقاش عنده اضافه. حمدي فتحي ما بقاش عنده اضافه. الثنائيه بتاعت ياسر ابراهيم وحسام عبد المجيد عجباني قوي واتمنى ان هي تكمل. محمد هاني طبعا لا خلاف عليه، ومحمد هاني من الناس اللي دايما مظلومه. دايما محمد هاني لما بيقدم ماتش وحش كل الناس بتطلع تصلخه على السوشيال ميديا وتتريق عليه، وناس بتتجاوز كمان في حقه. بس الراجل ده يا جماعه لما بيلعب ماتش كويس سواء مع الاهلي او مع المنتخب مفيش حد بيطلع يديله حقه ليه؟ زي ما انت بتنتقد زي ما انت ما تمدح، لازم تدي محمد هاني حقه. محمد هاني مع النادي الاهلي الموسم ده بيقدم موسم من احسن المواسم اللي هو لعبها داخل النادي الاهلي. زائد ان هو مع منتخب مصر هو راجل ليه كيمياء مع منتخب مصر، بيعرف ان هو يأدي سواء ادوار دفاعيه او ادوار هجوميه. فلازم الناس تدي محمد هاني حقه. احمد فتوح طبعا لا خلاف عليه واضافه كبيره لمنتخب مصر، ومن اللعيبه اللي بعد رجوعه مع الزمالك وان هو ينضم للمنتخب اضافه كبيره مع امام عاشور طبعا اللي كان غايب عن الاصابه لمده فتره طويله. حمدي فتحي انا بالنسبه لي لازم يتشال من نص ملعب منتخب مصر، يبقى مروان عطيه هو اللي ستة ارتكاز، وعندك امام عاشور. كابتن حسام حسن ممكن يلعب في الحته دي براحته. عندك شحاته ممكن تلعب بيه، عندك زيزو مع عوده مثلا محمد صلاح، عندك تريزيجيه يبقى لاعب تالت في نص الملعب. وممكن تلعب بمروان عطيه وامام عاشور وقدام منهم محمد صلاح، وتخلي زيزو هو اللي وينج يمين ويعمل الثنائيه مع محمد هاني، وتشيل الضغط من على محمد صلاح. اللي انت دايما اي منتخب هتلعب قصاده محمد صلاح بيلعب وينج لازم هيبقى ممسوك باتنين لعيبه او بتلات لعيبه. فانت ممكن ترفع الضغط من على محمد صلاح وتخليه بلاي ميكر، يبقى مركز 10، يبقى متحرك واخد الحريه في ارض الملعب، وتخلي زيزو هو اللي ناحيه اليمين ويعمل الثنائيه اللي هو حافظها واللي هو متدرب عليها مع النادي الاهلي مع يستروب مع محمد هاني. وطبعا على الشمال هيبقى مرموش وقدام مصطفى محمد. وفي كلام كتير وفي افكار كتير اللي كابتن حسام حسن ممكن ينفذها. انت ممكن تبدا ماتش بتريزيجيه ويبقى مرموش هو اللي مهاجم ومصطفى يريح، وممكن مصطفى هو اللي يلعب مهاجم ومرموش وتريزيجيه يريح. خط هجوم منتخب مصر يا جماعه اقسم بالله مرعب، وعنده كفاءه يطلع نار من بقهم كده. لعيبه منتخب مصر بيلعبوا في التلت اللي قدام اقسم بالله لعيبه مرعبه، لعيبه عندها امكانيات عاليه، لعيبه كواليتي يفرق مع منتخب مصر في افريقيا. بس كابتن حسام حسن يديهم التوليفه الصح ويجرب
ويجرب. واحسن حاجه ان ماتش زيمبابوي هو اول ماتش للمنتخب، لان هو بالنسبه لي هو ماتش متواضع واسهل ماتش في المجموعه، لان منتخب انجولا مش منتخب قوي قوي، بس منتخب هيبقى اصعب من منتخب زيمبابوي. واصعب منتخب في المجموعه هو الماتش الاخير منتخب جنوب افريقيا. ففي حاجات احنا نطلع بيها من ماتش مصر ونيجيريا، ايجابيات وسلبيات. السلبيات انا كان بالنسبه لي حمدي فتحي. ونيجي بقى للسلبيه الكبيره، واخر حاجه هختم بيها الفيديو: محمد الشناوي. يا جماعه هي مش عافيه، والكوره مش عافيه ان محمد الشناوي يبقى الحارس الاساسي والحارس الاول لمنتخب مصر بقاله 7 8 سنين. وكل ما تيجي تتكلم مع حد يقول لك اصل هو ليه فترة طويلة قوي ماشي مع المنتخب كويس. انه فترة حد يفكرني انه فترة محمد الشناوي كان يستاهل ان هو يبقى حارس مرمى مصر الاول؟ مصر والاوروجواي. مصر والاوروجواي كاس عالم 2018 في روسيا. محمد الشناوي هي كرة مش عافية. محمد الشناوي لا يصلح ان هو يبقى الحارس الاساسي لمنتخب مصر. لحد امتى هفضل اسمع ان محمد الشناوي هو الحارس الاساسي وبقاله 7 8 سنين وحقق انجازات وعمل هو اللي شايل المنتخب؟ نفسي اعرف هو شايل المنتخب في ايه. انا كرهت ماتش مصر والاوروجواي في كاس العالم بسبب محمد الشناوي. ده الماتش الوحيد اللي محمد الشناوي ادى فيه اداء عالي واخد حقه بزياده، لكن هو مش ماسك علينا زله. محمد الشناوي اقسم بالله على الاخطاء الكارثيه اللي هو بيعملها ما يستاهلش يا جماعه ان هو يبقى حارس الاول لمنتخب مصر، ولا حتى للنادي الاهلي. حتى جمهور الاهلي غضبان من محمد الشناوي، مش عاوز ان هو يبقى الحارس الاساسي للاهلي، وعاوزين مصطفى شوبير. لحد امتى؟ ده ظلم، اقسم بالله ظلم لمصطفى شوبير. انت بتضيع موهبه جباره. كل الناس اللي عندها خلافات مع احمد شوبير فتطلع تقول لك اصل مصطفى شوبير. يا جماعه شيء، بص، مصر كلها بتكره احمد شوبير، بس مصطفى شوبير ده حارس موهوب وحارس كبير وحارس كواليتي بتاعه عالي قوي. ليه ما يبقاش الحارس الاساسي لمنتخب مصر؟ ده يستحقها. لحد امتى هنفضل الشناوي الشناوي الشناوي؟ وكل ما تجيب حد تتكلم معاه من المحللين يقول لك اصل محمد الشناوي شايل منتخب مصر. امتى شال منتخب مصر؟ امتى شال الاهلي اصلا؟ امتى شال الاهلي؟ ما مصطفى شوبير شال الاهلي. مصطفى شوبير جاب لي الاهلي افريقيا. مصطفى شوبير اخد احسن حارس في افريقيا عادي، بس هو الاحق. الجون التعادل بتاع منتخب نيجيريا يا جماعه ده ما يدخلش في حارس ناشئ. محمد الشناوي بيعمل اعمال غريبه قسما بالله. انا ما اعرفش لحد امتى افضل اسمع ان محمد الشناوي حارس مرمى مصر الاول وفي حته تاسعه وفي حته تانية وفي حته رابعه على راي سيف زاهر. ليه؟ ليه هو بيعمل ايه؟ محمد الشناوي ما يستاهلش ان هو يبقى حارس اساسي لمنتخب مصر. وكابتن حسام حسن لو عاوز تحافظ على حراسة المرمى منتخب مصر في افريقيا العب بمصطفى شوبير. محمد الشناوي يا جماعة اقسم بالله ما يستاهل ان هو يبقى الحارس الاساسي ولا للاهلي ولا لمنتخب مصر. والاهم بالنسبة لي منتخب مصر اهم من اهلي وزمالك. مصطفى شوبير هو اللي يستحق يبقى الحارس الاساسي لمنتخب مصر. يوم الاثنين ان شاء الله وانطلاق اول مباراة لمنتخب مصر. يوم الاثنين، يوم 22/12 منتخب مصر ومنتخب زيمبابوي. ان شاء الله منتخب مصر تبقى ماتش في المتناول وماتش سهل كده. كابتن حسام حسن يقدر يقول هو يخرج بيه من الثلاث، بياخد 3 بونت من المباراة. وان شاء الله نقدر ان احنا نبتدي البطولة ماتش ورا ماتش، ممكن الاداء يتحسن. فكل التوفيق لمنتخب مصر وكل التوفيق لكل المنتخبات العربية في البطولة، وان شاء الله التامنة من نصيب منتخب مصر. ده كان فيديو النهاردة، واسف لو طولت عليك، واشوفك على خير. السلام عليكم.